الرعاية الطبية كاينه. الله يجازيكم بخير الاخوان، ما تبقاوش تمشيو مع هادشي ديال وسائل الاعلام. راه الناس تغناو في هاد الازمة هادي، راه السلعة وصلت تضاعفات. الكاشه اللي كانت دايرة 100 درهم ولا دايرة 4000 ريال، البونجه اللي دايرة 50 درهم ولا دايرة 150 درهم، كلشي تزاد، كلشي تضاعف. كيشدوا الناس هاد الشيء هنا كيعاودوا فيه البيع، كيعاود يرجع عند مول الحانوت. وكاين الناس ما محتاجينش، مساكين كاع هنايا، كيجيو هنايا كيبقاو يجمعوا. وكاين السماسريه ديال الدواور كيدير معاهم، يجيب لهم القافلة وكيدي هو الحق ديالو. وكاين بعض الدواور الله يسمح لهم كيخبيو داكشي اللي شدو كيردموه، العشرات ديال الكواش، المئات، يعني المئات ديال البونجات، الحليب، البنان، الديسير، الخضرة، الصبابط. الله يجازيكم بخير، راه وصلنا لواحد المرحلة ديال الاسراف والتبذير. وجا معنا طبيب، جا معنا طبيب ودار واحد الكشف المجموعة ديال الاطفال، كلشي مريض، كلشي مريض. اغلبية الاطفال عندهم تسمم. علاش؟ الريد بول مليوح في الشمس، العصير في الشمس، الماء في الشمس، بيموات، الشوكولات وداكشي كياكلوا بالكثرة، ولا اشكالات كثيرة عندهم هنا في التسممات والامراض ديال الجهاز الهضمي. لذلك الله يرضي عليكم، اللي بغى يجي لهاد البلاصة ما يجيبش الماكلة، ما يجيبش المواد الغذائية، يمشي في حالته ويشوف شي بلاصة اخرى اللي محتاجه، ما يتسرعش. راه ماشي العبرة هو نجيبوا المساعدات، ولكن لمن غنجيبوها؟ هاد الناس اللي خصهم واحد الحاجة هي اللي خاصهم، ولا جوج حوايج. الحاجة الاولى معنوية، كاين اللي مصدوم، كاين اللي مات ليه مو، كاين اللي مات ليه با، كاين اللي مات ليه ولدو، كاين اللي مات ليه كلشي، ما بغاش الماكلة، مصدوم، ما كينعسش، ما كياكل. هذا خصو الرعاية النفسية، خصو الرعاية الطبية. الحاجة الثانية، هاد الناس خصهم السكن، هاد الناس خص يتبناو لهم المساكن تاعهم فين يسكنوا، لان في وقت البرد وقت الشتاء تيكون عندهم هنا الظروف صعيبة بزاف. الجمعيات اللي غادي يخدموا يتسناو المبادرة اللي كاينه ديال اعاده تسكين هاد الناس، عوض نجيب رموك فيه 8 المليون نصبر حتى تبدا هاد المبادرة تاع البناء، وديك 8 المليون نعطيها لواحد الطاشرون ويبني ليه الدار السفليه فين يسكن. اما باش باقي شي واحد يجيب عندنا الماكلة ولا يجيب المواد الغذائية ولا يجيب الكواش، راه تيضيع الفلوس ديالو. راه كاين ناس في المدينة ما عندهمش هادشي اللي كاين هنايا. راه الناس وصل لواحد المرحلة ديال التخمة، ديال الشبعه، كتجي هما تيوجدوا لك باقي الماكلة، هما اللي يعطوك ما تاكل. دايرين الدجاج، دايرين المرقه، دايرين الحريره، كلشي موجود. اذا الله يرضي عليكم الاخوان، هاد الهضرة ما غتعجبش. اي الريد بول كاين، لقينا الريد بول هنا، لقينا العصير، لقينا المناضه، لقينا الماء، لقينا الحليب، كلشي. راه جاو الناس من جميع المدن ديال المغرب، كلشي كاين هنايا. وهادشي راه غتشوفوه ان شاء الله، راه غادي نصوروا لكم واحد المجموعة ديال الفيديوهات ان شاء الله ابتداء من هذه الليلة. الله يجازيكم بخير. راه هادشي اللي خاص هذه المنطقة قلت لكم بكل امانه، ما تتبعوش هاد المؤثرين وهاد الفيسبوكيين وهاد اليوتيوبر اللي مصدعين الوقت. راه تتلقى اغلبية فيهم ما عمرو جا هنايا، ولا كيجي كيجيب شي دوره في شي دوار 11 شنطي وكيرجع. راه حنا دخلنا المنطقة بعيدة جدا جدا جدا، القاع ديال هاد الجبال ديال الاطلس، وحنا دايزين في الطريق كلشي الدواور عندهم، كلشي عنده الجبال ديال الحوايج، الجبال ديال القراعي الماء، الجبال ديال المواد الغذائية. هادشي كلشي راه وثقناه بالصوت والصورة. اذا بارك الله يرضي عليكم، اللي بغى يخدم في شي مبادرة اللي غادي تنفع الناس. لقينا الناس كيعمروا دور الشباب، كيعمروا دور الطالبات، ولا التلاعب في هادشي، والرموكات واقفين ما خواش كاع، وكاين اللي جاب الرموك ورجع ما لقاش من يخوي. اذا الله يرضي عليكم الاخوان، حنا النظام ما كاينش، النظام ما كاينش. خاص الناس المسؤولين يتدخلوا باش يوقفوا هاد المهزلة. غيولي عندنا الخصاص في المدينة، الناس هجموا على مرجان، هجموا على اسواق السلام، هجموا على الهريات، هجموا على المحلات، وهجموا على اصحاب الكواش. ما تلقاش باقي كشاف المدينة كتباع، وكلشي جا هنايا وتخبى في الجبال، غيعاود يرجع للمدينة غيتباع بنص الثمن، ونعاودوا بحال كنخربقوا وصافي. الله يرضي عليكم، مشكلة كبيرة.